كأن أولي لك رمى بوتا ايه وش قاعد تقول انت كاميلاندا ياه من رجعت من الهند وش بتغير تعال تعال وين رايح Lusu payanda, lusu lusu payanda. Shagun. Lusu payanda, lusu lusu payanda. Intak liyom sawi jinjal, mungkin marit inta maafi sawal. خلاص لا تحن بشري لك ايفون. ما يبي انا في ثلاثة جوال. يروت نال ماني نيرمو ولا ولا ولا. ينجا فون نال ويتينج. انا سول رينجا قرقر زياده ما يبي انا اليوم مدير كبير شغل الدرايفر ما يبي انا في فلوس كتير انا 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 اليوم مدير كبير انا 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 في فلوس كتير انا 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 مدير كبير انا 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 لا فلوس كتير உங்க தொல்ல தாங்க முடியல நிம்மதியா தூங்க முடியல உங்க தொல்ல தாங்க முடியல நிம்மதியா தூங்க முடியல லுசு பையண்டா லுசு லுசு பையண்டா லுசு பையண்டா லுசு லுசு பையண்டா இது في مشكل كريم موجود انا في زين بس بتن اوت كريم سوبرمان بس ما في تير كلنا فرقل انا مدير كبير شباتي كي ما كنسل كليو مكيل مجبوس مجبوس ماس ما في زيدا زيدا انا كفيل كنجوس كنجوس خلاص عاد وقف ياه منو ياه ولا ايش دراني